سمع الطلقه فهتز، فهذه طلقه قد اقربت حتى الجماد. ساهق الكون، من التنفيذ، من ساحنه الاقدار، واشتاقت برحم الغيب اجيال ترى خالد طودا يطلق النار، وصوت الشعب في الطود، وقد فرت حكومات الجرائم. ساق الكون للتنفيذ، من شاحنة الأقدار، واشتاقت برحم الغيب أجيال ترى خالدا طودا يطلق النار، وصوت الشعب في الطود، وقد فرت حكومات الفرات. يا لواء، يا لواء سامرا بالله والتنفيذ، هذه كانت التكبيرة الأولى لأركان صلاح الدين في أيامنا. يا لواء سامرا بالله والتنفيذ، هذه كانت التكبيرة الأولى لأركان صلاح الدين في أيامنا. من أي تركيب من الأحزان والأعشاب والعزة مصر عجنت لحمك؟ من أي حنان من حزن عينيك؟ من أي حنان من حزن عينيك وضعت الطلقة الأولى وتلك الوقفة العملاقة النشوة؟ يا عملاق، يا عملاق، يا عملاق، يا عملاق، في التخطيط، في القفزة، في الإجهاد، في تلخيصك الفوري للموقف تحيا مصر، في فهمك للبعد الفلسطيني للنيل، وفي غيبوبة كنت بها لا شك في القدس، رآك الناس رؤيا العين، أضحمت حمامات بلون العشق والفيروز في الأقصى، ولما اجتمع الأطفال كنت الأب والحلوى، وأعطيت يتيما دامع العينين ظرف الطلقة الأولى، ولما وقالوا ذهب الطفل إلى قبر أبيه أبعم الغرفة ترابا وأتى يركض، فاستفيت أو غبت عن الوعي على طاولة التعذيب، وانهارت على صمتك آلاف العصي، انهارت الدولة أمريكا، ومن أخرجك القنفذ من تحت المقاعد؟ يرقص التعذيب ذئبا تحت أقدامك، يرقص التعذيب ذئبا تحت أقدامك، فالترسول بسم الله والجوع لقد طلبك الصخرة بهذا القلب، لكني أرى قطرة عشق في قرار القلب، ثم النار، ثم البحر، والتاريخ والوعي الرسالية لهذا الكون. غريب يمسك الجوع على الإيمان سكينا، غريب ليس يكفي الجوع، غريب ليس يكفي الوعي، وعي الجوع، وعي الجوع، تلك الطلقة الخالقة الأولى. وكم جعت، وكم جعت، وجاعت مصر، واستطردها النفط، قد استطردها النفط، قد استطردها النفط السعودي، ولكن بصقت في وجه كل النفط. لكن وضعت كل الأسى والدمع في مخزنك الناري، لما تنتهي الأشياء تلك الطلقة الأولى وللحبس شوارع. رجل الصحو تمنى كل شبل أن يكون الإصبع الأصغر في كفك. لا تحزن ولا تكتب شكوك البعض في قلبك، هذا البعض لا يقرأ إلا وعيه الناقصة،
وعي الناقص للجارة والخنجر والأيام لا يفهم إلا وهو قاعد. أنت نفذت، فهل لا نفذ التاريخ ما كان اتفاقا بين عينيك وعيني، وعادت ماسة النيل إلى العقد الإلهي، فحسن العقد من حسن الفرائض. أنت نفذت صراعا طبقيا سيدا، بعد صراع طبقي صار للسلطة طباخا. أنت نفذت صراعا طبقيا سيدا، بعض صراع طبقي صار للسلطة طباخا، وبعض منه حشو الجيب أو حشو الجرائد. مصر سيري بالأناشيد، وخي خبز أجدانك والشاي وأطفالك والأشجار في وجه المتاريس أمام السجن في الساحة سيماء بهذا السجن. إيمانك والقرآن والوحدة والإعداد للثورة ملقاة بهذا السجن. غنيهم ببحر البقر الدامي، بعبد المنعم المدفون في النسيان، بأيام التلمذة وعم حمزة وبيت البيت والله أكبر. والليل في بحر البقر الدامي، بعبد المنعم المدفون في النسيان، بأيام التلامذة وعم حمزة وبيت لبيت والله أكبر. زورني نارا وبركانا من الحزن الصعيدي لوجه الرجل اللحظة والتاريخ والبذل، لهم للفتية السمر كما التصويت طول الراد طول الواد. هب السجن يا مصر، اكتب الاسماء ايات على وجه المساجد. منذ هذه الطلقه الفاصل مشروع ابن عزى لن يرى النور